امسك. شوف يا النحلة. نحله. أوصلك انزلي يا عندها. نحلة. رميت وردي عليها، ان شاء الله تجيني. لا هي بتجيني عشاني عسل وكذا. آه. يا هلا. نعم. Here we go لا again. لا. انا ما تطير حقتي ليه؟ انك بتبع عسل. Nice. إيه. كلاس كلاس. امسك هلا، هلا. اكلك. السلام عليكم. مقطعنا اليوم عبارة عن ماينكرافت بدون crafting، بدون inventory. قنوات شباب description، like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. خليكم من المقطع. كيف حالك؟ حتى بنغالي ما شاء ما الله. شاء الله. طيب شوف، عشان تسوي crafting ايش تسوي؟ تاخذ خشبه، حلو؟ طيب. ايوه، بعدين أنا تيجي ما عند أقدر أسوي ال crafting شيء. table، طبعا أشوف. ال crafting table لازم تلقاها اول، يعني ما تقدر تسويها. تيجي فوقها ترمي بلوكه، بعدين شوف ايش يصير. ترى بعدين طلعت لنا بلوكه هذه، الحين نبغى نسوي بلوكه stick. واحدة بس. ايه، فسلوم يلا كرر الحركة. okay. حلو، اكسرها يلا الحين. nice. ولازم اعطيك اياها عشان تسوي stick. ما في inventory في اللعبة، فتعرفون ال recipe حق ال stick وشلون؟ خشبتين، فتيجي تاخذ ال crafting table. يعني ما يمديك البلوكات تاخذها ابدا. ما ترفع يمديك. ما في عشان تسوي crafting. crafting. okay. يطلع لنا stick. ها okay، طلع لنا زين، وقف بالنص ارمي. لازم معي نطه اتوقع. yep. هذه واحدة، المفروض يطلع لنا stick الحين. ايه اخر، شفت طلع stick. what. فهمت؟ كيف ناخذها؟ اكسرها. ما اقدر اخذ الا واحد. ايه، الحين انا اقول لك، لو مثلا نبغى نسوي شو اسمه، لو مثلا نبغى نسوي pickaxe، تيجي تاخذ ال stick، احذف ال iron على اللافا. صدقوني هي كويسة، بس انتم بس تفهمون الفكرة، انا زي كذا تعبني. شفت صارت iron، يوي. هذا، صارت iron هي ingot. كبيرة مرة. طيب دقيقة، ما خلينا شفت نسوي طريق. bucket. هو امشي bucket ترى، هو امشي bucket ترى. اما يعني خلك صبور شوي عادي. رحنا ثلاثة. creeper. اوه البلوكات تطيح damn. دقيقة شو تو تدري ايش بسوي؟ بجيبها لكم. تشيلها. تفجر في مخي. مكان اذا creeper فجر، شوف كيف تصير بلوكات. يا ساتر والله بناية. لا بالغلط. سلم يا كلب. خله يجيك يا سلوم. يا حيوان. جاء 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 على طول. تعال. سلوم انا ضيعت. يا ابني هناك، لازم هناك. يا حق البزر. تعال تعال. تعرف اللي يقول لك حاقد. امسك. شوف يا جوي يا الطائرة. هذا خله هنا مثلا، هذا هنا، هذا حلو. هنا، لا هذا هنا. لازم ترميه رمي، ولا احنا نبغى bucket، bucket يا عيال، نبغى ال bucket. ما عليكم من ال shovel ترى ما منه فايده صدق. شفت؟ اوه سويت انت صدق. بنغالي ما شاء الله. والله ما شاء الله، شكلي انا طلعت مجنون. شفت بس طيب يلا، وسويتها. يلا، يلا. رميتها. اوه. اوه طيب اسمع ثلاثة. اسمع، لازم ايه لازم bucket يا عيال، لازم bucket ترى ال bucket طيب مرة طيب أهم طيب شيء اصبر ال bucket. اصبر، عرفت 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 والله بس من صدق. ضربه واحدة ينكسر سلوم. عرفت. ايه ما منه فايده. ما ادري، حطيت هنا ذي الجهة اول وذي وذي، ما ادري شلون. خلاص يلا حلو، بس هذا اللي نحتاجه، بس هذا. سلوم. شيك أقول ما شيك عرفت. راس كعبول. صدق ما عرفت؟ والله ما اضغط عرفت. W، اضغط W، خذ الدجاجة. شوف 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 شوف، شوف وين وصلت، شوف وين وصلت. صدق صدق اضغط W. الو. okay. flying is not enabled on the server. تذكرت هايف اذا طرت بالغلط من ال lag. يا النحلة. نحله. أوصلك انزلي يا عندها. نحلة. معي ورده. يلا يلا. رميت وردي عليها، ان شاء الله تجيني. لا هي بتجيني عشاني عسل وكذا. Ah, يا هلا. نعم. Here we go لا again. لا، قل ورده رحيق شيء عسل مرة واحدة. جتني ما شاء الله، تعرف صاحبها ما شاء الله. إيه، كيف سلوم اطلع؟ تنحش منك. يا عيال، أنا كيف اطلع؟ معي انا كيف اطلع؟ يطير يطير. أنا ثقيل السلام شكلي. عليك يا رسول الله. يمديك تركض. أما يمديك تركض. ما يمدي. تركض. والله ما ايه ذي متحمسة، شوفون نصرتني. انا ما تطير حقتي ليه؟ انك بتبع عسل. Nice. إيه. يا محمد وصلت. كيف فوق؟ هي انت شلون تطير؟ تصدق انا ما ما ضغطت space ولا شيء، ابغى انزل. طيب. طيب. لا لا لا. لا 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 تود، لا لا، شوف شوف كيف يطير، شوف شوف شوف، خلينا كلنا نطير. اوه صار عندي قلبين زيادة. وين يلا، crafting؟ يلا، طيب يلا. نقدر ندور الحين. صدق في ايه السلام الحين عليكم. يلا يلا يلا. سلموا يلا سلموا. السلام عليكم. اليوم راح نلعب ماينكرافت بدون inventory. وبدون XP وبدون شيء. بدون بدون ما تقدر تسوي ولا شيء، وفي دجاج يطير يقطع ام وميك الشرح يحذفها. المعقد واللحسه اللي بتصير. ماينكرافت يعني بدون لازم شيء. نلقى crafting table، لازم ال crafting table، ال crafting table، حول ولا قوة الا بالله. سلوم اتركني والله دجاجه بتموت. طير طير، الدجاجة نحتاجها عشان نطير فيها. اوه صدق صدق حق السحور. نحتاجها. والله هذا امسك امسك امسك. جوي شوايه ولا فحم؟ صدق تعال تعال تعال، جيب دجاج بالحقني، تعال تعال. اي جيب تعال بقرتي. يا اخي، تعالوا تعالوا عند اللافا صدق. في تعال، ألف خلني شوي، فحم. تعالوا. خلنا شوي. اي تعال بزر بجد، أنت. تعال. اشوى. وين هي؟ يا عيال الدجاجة بوجهي. أوه. شوف شوف راسه. ايش معاه؟ ما لحم في راسه، لو اسف احس لا ما تشيل ما تشيل ما تشيل، تعالوا. اترك اللحم. لا لا خلي ترمي اللحم النعمة، لها. لا ترمي النعمة. دجاجتي نعمة وين على يسلمون. راسي؟ هذا جيل جيبه، جيبه. مثالي، جيل مثالي. تعال تعال تعال، الحقني الحقني الحقني. الجيل التالي. شوف يا عيال، شوفوا شوف يا عيال، شوفوا. تعال خلني شوي بوم. تم تزبطوا. لا يمكن لا، لانه تحت. طيب اصبر. ارمي ارمي على، لا لا. بازر. الله كلب. والله عطانا لا، الدجاجة كذا. حرام والله، الدجاجة حرام، لا تلبد. طبخنا على الفحم. الحيوان خلاص خلاص، جيب الدجاجة من جد. اوه لقيت يلا، cave يا يلا عيال. عاد. خليني اخذ emerald. اما emerald جيب iron. طيب نحتاج iron ونحتاج crafting table ونحتاج نحتاج- المشكلة ما نقدر نشيل الا شيء واحد، يقطع من القهر. مو مشكلة، نتعاون احنا ثلاثة عشان كذا. حيوان. emerald والله ما يكذب. قاعد سنة اكسر بلف شكلك. والله لو تسويها شش بنط والله. حيوان 2000 years later. لا لا تكفى، لا لا تكفى تكفى، لا لا تكفى. يلا قاعد اساعدك، انا قاعد اكسر معك والله، قاعد اساعدك قاعد اساعدك. لا لا بيخرب بيخرب، بجر بجر. والله انا قاعد اساعدك والله. الحمد لله. يلا يلا ودع اللافا ودع، يمكن عشان يمكن اللافا عميقة. كله من بلوكت، كله من بلوكت اللي حاطه على الجنب. اعطيه بفلقه بفلقه. اوه فلقتك بالبيضة، صار اوملت. في skeleton صدق، في skeleton دقيقة. لا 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 creeper creeper creeper. وين skeleton؟ وين skeleton؟ وين skeleton؟ بلف شكلك مات. ال block حقي راح، كل شيء راح. البيضة. الله يقطع ابليسك، شيك تضربني. والله يا ساتر يا creeper. يا عيال في قرية قريبة خل نروح لها من جد من جد. كلاش كلاش امسك اكلك. تعال تعال صدق اوريك. خلنا نعطيه، خلنا نعطيه. قيس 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 قيس. خذ اكلك. قيس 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 قيس. كم ولا اعطيك اكلك. ها عيش بكل يا بقرة. شوف شوف شوف. والله اعطاه مرتدة. تعال تعال انت ما ينفع الا شيل. والله انك كلب. كلاش اضربني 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 اضربني. اوه تلصق في الفم. والله انك كلب. يا اخي شيل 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 كلاش شيل كلاش شيل كلاش شيل صورة تكفى. ستعالجك الطبيبة ماشا. تمنع على راس سلوم على كيف كيفك. دقيقة دقيقة. جاي الصوت ابوي ساكت. تعال تعال لا تنزل. والله انت كلب. اي سلام سلمي. لا شال الخروف. اوه شلنا بعض. كفو. يلا يلا صورة صورة دقيقة دقيقة سلم ناظر. شوف العشبة اللي فوقي بس. شوف روح دور على crafting table. دقيقة خليني اشيل خليني اشيل. خلينا نلعب سلة، يلا خلينا نلعب سلة. ارمي لي خلينا نلعب سلة. ايه كذا ال YouTubers يلعبون في الناس. سوي طالع منها. يا دور crafting table صدق ما امزح. شوف السرير شوف السرير راقي فوق السرير. مين؟ اللي فوقك. اي والله. يعني عندي سؤال. لقيت crafting لقيت. والله لقيت. سلوم شوف ها شوف. okay حلو حلو، اول خطوة اول خطوة من تختيم اللعبة. لا يا حيوان. لا لا لا. هابده هابده بعد. يسوي كذا. يعصب. اي عصب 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 عصب. حاقد عليك الحين. شيله شيله شيله. ليه؟ ليه يا حيوان؟ لا ترمي علي. ترمي علي. يمكن طلع منا iron، يمكن طلع منا iron. طيب لازم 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 تسوي iron. انا اثق ان طريقه الطبخ. ايش صار؟ سويت الا صح عليك، سويت. شوف شوف انا سويت. يا علقت بلوكه معي ليش؟ وخر عني. في بلوكه هنا ماخذه. لا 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 وخر. جبتها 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 جبتها، باقي واحدة باقي واحدة. طيب تعالوا خلينا نوري المتابعين شلون ال crafting. خلينا يلا يلا خلينا نوري المتابعين. شوف اول شيء جيب crafting في الارض، جيب لك الشيء اللي تبغاه وتخيل الارض هي ال crafting، وبعدين ترى لا ارى أنا. خلاص يلا يلا صدق واحد يسوي bucket. يلا يا جماعة واحد يتبرع عشان لو جت غلط ينجلد. طيب يلا لا تسوي shears، لا تسوي لا لا تحطها لا تحطها. اسمع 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 خلني اقول لك. لا تسوي shears انت، لا تسوي shears صدق صدق. عطني سلم عطني. وخر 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 اخر واحدة. لا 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 بس ارجع ارجع ارجع. ها shift وارم بنغالي ما شاء الله. يلا خل كلاش، هو يعرف هو يعرف. خل كلاش يلا نشوف. اقطع aim ك. شف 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 بس شف. وخر وخر. الله عليك، يلا. شفت. صحيح. ضبطت. والله انك طعم فنان، اقسم القهر. بالله اني ما ادري وش السالفة يا شباب. توني بدب بس في اللافا. نبي obsidian، نبي obsidian، نبي مويه، نبي لا، لا، لا. يص دقيقة، روح جيبها. طيب روح جيبها. يا عيال، انا ال bucket حقي ضاع. خلاص ما يحتاجه. والله. ما يحتاجك انت كلك. يا ابني بقايل. صدق صدق، ترى ال creative ما يعتبر rush، تدرون ليش؟ ليش؟ ما في inventory صدق. صح. لازم تجمع بلوكات قانونية. ايه صحيح، ما ادري وش قاعد. والله اني مرة مبسوط بالمقطع، اقسم بالله انه عيال البوابة فوق، يا عيال مجانين انتم. ليش ما ال gravel ما تصير ليه؟ بس خلاص. شلون؟ خلاص بتغش. الله. لا تعال ارجع. لا. نحتاجك والله، تعال والله تعال، ارجع، تحتاج الدجاجة، والله تحتاجها. وش لا، لا، بنسوي ما- طيب؟ شيل ال creative. عاد ال creative عن نفسك يعني. كسرت من جوا يا عيال، بالغلط ضغطت click يسار. تعال تعال تعال. وش ذا؟ خلاص خلاص، شيل معك دجاجه. خلينا عيد. شيل معك دجاجه. شال portal، شال portal، نزلها نزلها في الارض، what؟ يمدينا ننتقل ولا لا؟ يلا يلا. لا جيب دجاجه معك، تعال يلا الحقني. يلا دقيقة. الحقني، دقيقة يا عيال، عندي فكرة. اكسر هذه، ليش لا. رجعتنا survival؟ لان انا ابغاك تجيب دجاجه معاك والحقني. الحين لو ليش ما دخلت تقدر الدجاجة تدخل؟ في ال portal ذيك. لاني كسرت بوابه من ثانية، كسر بوابه ورجع من جديد. تعالوا تعالوا، صدق ما امزح خلاص، يعني هذه اخر غش يا جماعة اللي يتابعون المقطع، هذا اخر غش. ايه قاعد يطيح. دقيقة. شوف شوف البوابتين كيف، سبحان الله. كله مسلوم. اسمع اسمع، كل واحد ياخذ له دجاجه، ما امزح، كل واحد ياخذ دجاجه. طبعا هذا يعني غش ما يعتبر غش لان التحديث هو كذا. ايه صح. ايه صح. لا. دجاجتي. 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 أخذتها. هي ليش تحط لنا دجاج؟ حط لنا نحل. لا لا، عشان تقدر تتحكم. طيب تعال. النحل اقدر اتحكم. والله. وينكم؟ انطبخ على الفحم. تعالوا تعالوا، خلاص خلاص خلاص. سلوم. تعالوا. قلبين. اول شيء، او انت معك نار، احذفها. حبوي Dragon Ball. هذه لك وهذه لي، تمام؟ يلا يلا. يلا الحقني. مرة. الحقني الحقني على القلعة. على القلعة على طول. القلعة بعد جبتها غير قانوني. تبون نروح كذا ولا وين كلاش؟ يلا، لا، يلا، والله يلا. دجاج ما اعرف اتحكم فيه. سبيسات سبيسات. خلاص، وكنت space. وعلق على يعني مو بلازم ال control. space طول الوقت ترى، مو بلازم، بس يعني نبغى نوصل عشان هنا. ترتفع يعني بس. نلحق. بعدين من هنا طبعا انا قاعد اهبل، بس ان شاء الله صح. سلوم والله شكلك يقهر. قاعد تشطف. لا لا تدخل باللافا. تيريري تيريري. اشكالنا اشكال. أشوف. قاعدين نطير بالدجاج، يا ساتر بالنذر. هذه وصلنا. تعبنا صدق يعني حتى بالغش. ترى يعني التحديث snapshot، فالمقطع snapshot كمان. لا الدجاجة يا عيال. هنا الدجاجة، شوفها عندنا، شوفها. يا غبي يا غبي يا غبي، ها هذا الطريق. بديكم جيه قانونيه، ها. تعال. فلاش TV. تعال خلاص، وين سلوم؟ تعال تعال. وين يلا، دجاجتي؟ يلا الحين اسمع اقول لكم ايش مهمتنا الحين. تعال تعال، لا تموت صدق. ارمي الدجاجة. لا لا ترميها، ابغاها. ما في. انحرقت انحرقت. الحين مهمتنا في شو القلعة خذيتها؟ يا جماعة. okay. okay. لا. تدرون ايش مهمتنا؟ الو. ناخذ ايه الدجاج. ايش هلا. مهمتنا؟ ناخذ صار ثاني يقول الو. يا عيال يا عيال، طالع فيني يعني، خذوني محمل جدي ولو مرة واحدة يعني. سلوم. يا عيال يا عيال اسمع، لازم لا. يا عيال لازم. اسمعوني، والله حرام عليكم، والله اني صايم، والله اني صايم، تسوون فيني كذا، والله إيه، حرام. حرام عليكم. صايم صح. يا صايم، شو اسمه، انه مفطرين. اصبر خليني اشرب مويه. اسمع اسمع كيف. ندور على الشيستات الموجودة في القلعة. قولوا ليش؟ ليش؟ لانه اذا كسرت ال chest يطلع لك end portal، بعدين نسوي بوابه ونروح نذبح ال ender dragon من بسم شو اسمه. الله. وننهي المقطع. يلا بسم خلينا الله. فهمت شيء. ندور. سلوم سلوم، فهمت شيء؟ ايه. لا، لا، ال chest لا، وين نلقاه طيب؟ واحد كالعادة، الشرح اللي عادي قبل يعني شوي. كالعادة. والله ولا سوينا اي شيء من snapshot. سلوم يا غبي. طيحة shot. بجي اساعدك. لا يا غبي، والله جاي اساعدك. الله ياخذ مساعدتك اللي الله يحرمنا يا منها. ابوي بجي اساعد. طيب ساعدني انت. لقيت والله لقيت، تعالوا، والله لقيت بعد تعب، تعالوا، هذا شيء قانوني لقيته من جد، تعالوا. TP TP. ساعدني. TP. طيب، هذا ساعد، بيذبحني. ما هذا ساعد. بيذبحني اللي عندي. تعالوا تعالوا، صدق صدق، تعالوا، ما امزح، شوفوا شوفوا. ها. لقيت. خليني اوريكم كيف تفتحون هذا بالتحديث هذا. طبعا من click يمين ايش تسوي؟ طيب خليه يشرح طيب. هذه اول قطعه، هذه اول قطعه، هذه اول قطعه. اصبر، وش هذا؟ القطع. هذا سويت سيف أنا. ولا وشو؟ ينكسر هو لانه ما هو يمديك هذا تفتح حق chest، ال horse. اخذت حق الحصان، ايه. هذا ال chest، هذا ال chest، هذا ال chest. هذه إيه. ثنتين، يلا ها، باقي ذهب، 10. ذهب. طيب لازم نحطها جنب بعض في ولا؟ saddle. ايه لازم اركبها. okay. بوابة قانونية. لقيت والله. شوف يعني انا اقول نختصرها بست زياده يلا، يلا. والباقي عاد ندور اذا تبون ندور. ترى تركيبنا ربطها. غلط يا جماعة. باقي زوايا صح؟ لا لازم هي، ترى انا ما اعرف اسوي. اوه دقيقة. اشتغل هناك جهتين. في بوابة. اصبر، تحول survival كلنا. اصبر، ليش صار في دقيقة. بوابتين؟ خذ ذيك البوابة، ما علي. طبعا احنا تعبنا عشان نروح ال End. وديت سلوم، وديت سلوم. حلو. لا دخلت يا أنا. ذا خير. حتى انا دخلت. يلا، لا يلا. كذا كثير. creative creative قانوني بسرعه. تكسير قانوني. قانونية، لا، قانونية يا شباب. والله 2000 كيف خلصوا ها؟ حالك؟ فلقه. المشكلة ال creative متعب، شوف يشيل يحط يشيل يحط. اي تشوف. كأنه قاعد يكسر حتى خشب. ال creative مو غش، حتى ال creative مو غش. والله يا جماعه، حتى يعني يتفرجون المقطع. شوف بدون حلف، بس يلا. أصلاً. هذا نفس الفكرة. لا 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 لا، صني على النبي. خلونا نشيل التنين. دقيقة، هذول الشالين. هذا شايل. اوه يا عيال، يشيلون اغراض معهم، شايلين اغراض معهم من جد. shulker box. شايل، شوف هذا شايل ice. بكسره، بس بكسره. جيب لك واحذف على ال Enderman، احذف على ال Enderman. يا ويلك يا سلوم، يا ويلك، وراك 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 وراك. اوه beacon. اما مويه هنا. click يمين ما يسوي click يمين شيء. يسار. ما ينضرب، ابغى اضرب انا. دقيقة زومي. لا والله ما امزح. what؟ والله ما ايه امزح. شوف ايش لابس. اسع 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 اسع، فجرني. اوه وش صار؟ اوه سمعت الصوت؟ ها وش؟ عزام تبي بسرعه. واحد يشيل skeleton بسرعه، كل واحد يشيل skeleton. يمديك، شوف يمديك، تدري ايش ارمي يمديك؟ على الناس. يمديك انت aim ك يصير skeleton. لا ت aim عليه، لا ت aim عليه. في راس زومبي يا شباب على الارض. aim على الله ياخذ ال Slender Man يا شيخ. Slender Man، Enderman. aim على الجواهر، aim على الجواهر يا عيال، aim على الجواهر. شيل شيلها وشيل ال skeleton، شيل ال skeleton، شيل ال skeleton. ذبحت دجاجتي الله ياخذه. دجاجة يا بعدين دجاجة واصلي الله ما شيل الدجاجة بعدين ال skeleton. نا نا ناني. الله يحميكي يحميكي. يا دجاجة لا. لا كلنا متنا. لا. بس كذا وصلنا المقطع. like، قناة الشباب الوصف، والسلام عليكم.